J'espère que vous allez bien. Notre leçon d'aujourd'hui, c'est la synonymie. Al-Muradifat. D'accord? J'observe et je découvre. De laisser Gazelle sur le bord de la route. Il est impossible de laisser Gazelle sur le bord du chemin. Il est impossible de laisser Gazelle sur le bord de la voie. اللي هي la chaussée. داكوغ هادو هما لي فراز ديالنا. شنو كنلاحظوا بانها نفس الجمله كتعاود ياك il se répète mais كنبدلو un seul mot qui se change صافي هنا درنا au bord de la route هنا درنا au bord du chemin هنا درنا sur le bord de la voie صافي يعني نفس الجمله شنو كنبدلو لها لا روت بدلناها بشوما بدلناها بلا فوا داكوغ هادو هما لي سينونيم المرادفات يعني لا روت عندها نفس المعنى ديال شوما وشوما عنده نفس المعنى ديال لا فوا هادو بثلاثه بهم ils ont le même sens صافي عندهم نفس المعنى ils s'écrivent différemment شتي كل واحد وكتابته mais le sens c'est le même صافي هادشي اللي كنلاحظوا في هاد لي فراز ديالنا هادو je manipule et je réfléchis souligne ce qui change d'une phrase à l'autre سطر على الحوايج اللي كيتبدلوا من جمله الى اخرى صافي داكشي اللي لاحظنا حتى حنايا شنو اللي كيتبدل من جمله الى اخرى لا روت ياك بدلناها بشومان بدلناها بلا فوا صافي ولا فوا هي لا شوسي صافي شتي لا ميم فراز كنبدلوا لا روت بشومان بلا فوا صافي Par quel mot a été remplacé le nom route dans les phrases B et C يعني شنو هي الكلمة اللي عوضنا بها route في الجملتين B و C شوفوا معايا نتوما الفوق وانا غادي نشوف هنايا لا روت باش بدلناها في بي بشومان وباش بدلناها بسي بلا فوا صافي هادشي اللي غادي نجيو لهنا وغادي نكتبوها غادي نديرو لا روت ياك وغنديروها بحالهم هكا entre guillemets ياك la route a été remplacée ياك a été remplacée par باش بدلناها في بي par chemin ياك par chemin dans la phrase B dans la phrase B ياك et par voie عوضناها زعما بفوا et par voie dans la phrase C باش تكون عندنا واحد la réponse correcte et complète صافي نبين لكم هكا شويه dans la phrase C صافي la route a été remplacée par chemin dans la phrase B et par voie dans la phrase C. Le sens de la phrase change. قالك واش المعنى ديال الجمله تبدل ملي بدلنا chemin بغوت بلا فوا واش تبدل لو سونس ولا لا ما تبدلناش لو سونس لا فراز بقالنا نفس المعنى داكوغ غادي نديرو نو لحقاش ils sont des synonymes صافي non le sens de la phrase ياك ne change pas صافي Comment appelle-t-on ces mots qui ont presque le même sens شنو كنسميو هاد الكلمات اللي عندهم تقريبا نفس المعنى شنو كنسميوهم les synonymes d'accord on les appelle des synonymes يعني مرادفات on les appelle des synonymes صافي On appelle synonymes des mots qui ont le même sens ou presque le même sens.
كنسميو لي سينونيم المرادفات الكلمات اللي عندهم نفس المعنى ولا تقريبا نفس المعنى. المهم كيكون في يعني تقريبا كتقراهم كتلقى عندهم تقريبا نفس المعنى. souvent il en existe plusieurs. d'accord وكاينين بزاف. exemple magnifique هي beau هي splendide هي merveilleux. صافي جميل رائع يعني رائع مدهش. d'accord énorme grand gigantesque كبير يعني gigantesque يعني كبير بزاف عملاق. on les utilise pour éviter les répétitions à l'écrit. كنستعملوهم باش كنتجنبوا يعني التكرار في الكتابه ملي كنكونوا كنكتبوا شي انشاء ولا شي برودكسيون دو ليكري ولا ان ريسي ولا كنعاودوا شي استوار ولا شي حاجه كنبقاوش نعاودوا بحال دابا شي حاجه كنبقاو غران عاوتاني الجمله الاخرى نكتبوا غران عاوتاني الجمله ولا بو ولا شتي كنديروا لي سينونيم مره كنديروا هذه مره كنديروا هذه مره. صافي exemple nous sommes impressionnés par la caravane يعني نحن مندهشون بالقافله. nous sommes impressionnés par la roulotte هذه لا غولوت عندها نفس المعنى ديال لا كارافان. شتي باش ما يعني كنبدلوا لي فراز ما كنبقاوش في يعني في لا ريبيتيسيون كما ديجا قلنا. صافي لي سينونيم appartiennent en général à la même catégorie grammaticale. وهاد المرادفات كينتميو يعني غالبا لنفس يعني الفئه يعني النحويه من ناحيه النحو. بحال دابا كانوا اسماء بحال دابا كان عندنا ان كنعطيو المرادف ديالو اسم. كان فيرب كنعطيو المرادف ديالو فيرب. شتي بحال اون ترافيرسي هي ان فواياج. هذا اون ان ce sont des noms. une caravane une roulotte ce sont des noms. se réveiller se lever ce sont des verbes. شتي غالبا كيكونوا بحال هكا كنعطيو من لا ميم كاتيجوري غراماتيكال. صافي voir l'intrus dans chaque liste. شطب على الدخيل في كل لائحة. entendre regarder voir observer. فين هو l'intrus هنايا؟ très bien entendre. هنا regarder هي voir هي observer. لاحظ شاهد رأى يعني من نفس يعني عندهم تقريبا لو ميم سونس. داكوغ مي entendre كتعلق بالسمع. صافي هي سمع. grand immense minuscule gigantesque. minuscule هي الداخل. minuscule شي حاجه اللي صغيره بزاف يعني لو كونترير ديال immense و grand gigantesque حنا كنقلبوا على شي حاجه اللي كبيره. calme tranquille bruyant silencieux. calme هادئه tranquille كذلك silencieux يعني صامته هادئه. هذه bruyant هي شي حاجه اللي مزعجه فيها لو بروي عندنا ما نديرو بها. avion طائرة أوتو فواتور أوتوموبيل هادو كلهم بثلاثة ce sont des synonymes ديال لا فواتور. أوتو فواتور أوتوموبيل هذه الطائرة. أمي صديق كاماراد صديق حتى هو ولا كنقولولو زميل ولا رفيق ولا كوزان ابن العم ابن العمة ابن الخال ابن الخالة. كوبان حتى هو صديق يعني عندهم لو ميم سونس. أمي هي كاماراد هي صديق. هذا إلي انترو بيناتهم. صافي recopie les mots suivants en constituant 4 séries de synonymes. غادي نعاودو نكتبو هاد الكلمات وحنا نكونوا بهم 4 ديال السلسلات ديال المرادفات. عندنا موlos voyager se déplacer chien arrêter garer beau animal stationner joli partir et mignon. دابا غادي نبداو وحده بوحده. صافي ونديروا لهم المرادفات ديالهم. بحال هنا عندنا موlos نبداو بها هي الاولى ياك وحنا كنكتبوا قدامها يعني المرادفات ديالها. فواياجي هذا سفارة سي ان فيرب. هذا سو ديبلاسي تنقل سي ان فيرب. شيان قلنا لو مولوس هو ديك لي غران شيان ياك شنو نزيدو نشوفو arrêter garer beau animal سي ان انيمال. صافي stationner joli partir mignon. صافي هادو هما المرادفات ديال مولوس.
نشوفوا voyager. voyager هي se déplacer. d'accord. هي se déplacer. كتحرك كتنقل من مدينة إلى أخرى، من مكان إلى آخر. صافي. se déplacer. chien درناه arrêter. نشوفوا arrêter. شنو هي المرادفات ديال arrêter؟ arrêter هي توقف ولا garer. garer هي بحال ستاسيوني، بحال beau animal stationné. هي ستاسيوني، كتستاسيوني الطوموبيله ولا شي حاجه، ما كانت كتبان لكم حتى حاجه. ستاسيوني. صافي. joli partir mignon. partir نسينا، خصنا نديروه هنايا مع voyager. صافي. انا ما بانتليش partir مع voyager. صافي. فين وقفنا؟ في arrêter. garer درناها beau، نديرو beau. beau هي جميل. animal درناها stationné هي joli. mignon. mignon حتى هي جميل. صافي. ها هما لي 4 كاتيجوري حنا درناهم 4 سيغي، ها الاولى، ها الثانيه، ها الثالثه، ها الرابعه. copie les mots ci-dessous et forme des couples de synonymes. غادي نقلو هادو ونديرو بحال دي كوبل، بحال وحده مع وحده، جوج ديال المرادفات. عندنا افونتور هي المغامره، بغيي يلمعو، موفمون حركات، جوايو افيك ا ماشي او، هادي ا او اكس يعني لي بيجو دو غروند فالور، ديك المجوهرات اللي قيمه بزاف. فير لو فيرب فير عارفينو. سانتيي هي بغيي، بيجو مجوهرات. غيسي واحد النص، واحد الحكي. باركورير هي فرانشير ولا فير ولا لي جيست هما الحركات. استوار قصه، فواياج سفر. صافي. كل وحده غنديروها مع السينونيم ديالها، المرادفات ديالها. نبداو بافونتور. شنو هي المرادف ديال افونتور؟ مغامره. هو السفر، فواياج. صافي. هذه ا. شنو غنديرو بغيي، ياك بغيي هي هذه سانتيي يلمعو. شنو عندنا؟ موفمون. لي موفمون هما لي جيست. صافي. شنو بقى لنا؟ جوايو قلنا هما لي بيجو القيمه اللي غاليه بزاف وعندها واحد القيمه. بيجو مجوهرات، بيجو. شنو بقات لنا؟ فين راحنا دابا؟ فيغ هي باركورير. فين هادي درناها؟ هادي بيجو. غيسي لو غيسي هي واحد ليستوار، واحد القصه، واحد الحكايه. استوار. صافي. باركورير درناها. جيست، فواياج. صافي. هادو هما لي كوبل ديالنا. افونتور مع فواياج، بغيي سانتيي، موفمون جيست، جوايو بيجو، فير، باركورير، ريسي، histoire. phrase remplace donner par l'un des synonymes proposés. فهاد الجمل غادي نعوضوا لو فيرب دوني، ها هو هنايا وهنايا في الجمل الاخرى، بالمرادفات ديالها. هادو المقترحين كاينه برودوي، اوفر، انديك، اكورد اي ديستريبيو. صافي. لا مامون دون لي غاليت aux enfants. دون باش غنعوضوها هنايا. ديستريبيو توزع، الام توزع. صافي.
غادي نعاودو نكتبو الجمله ديالنا. لا مامون، انا غنكتب لكم حد لو فيرب وانتم غادي تكملوا باش ما نطولش عليكم لا فيديو. لا مامون ديستريبي، ياك توزعوا. لا مامون ديستريبي لي غاليت، صافي. لي غاليت دو تي، ان سول ال، انا درت لها دو زل، صافي. وغادي تكملوا لا فراز ديالكم. cette carte donne des indications sur le chemin à suivre. يعني هاد الخريطه كتعطينا يعني المعلومات ولا لي زانديكاسيون، كتانديكي لنا لو شومان اللي نتبعو، كتورينا الطريق اللي نتبعو. شنو غنعوضو دون انديكي، غنعوضوها بانديك، صافي. cette carte indique le chemin à suivre. صافي. هاد الخريطه كتورينا لو شومان اللي نتبعو. ما نعاودوش هاد انديكاسيون انديك لي زانديكاسيون سور لو شومان، غنديرو انديك ونديرو لو شومان، نحيدو هاد دي زانديكاسيون سور. بابا دون اون غروند امبورطونس او طون، يعني بابا كيعطي اهميه كبيره للوقت. دون باش غنعوضوها اكورد، بابا اكورد يعني يولي اهتماما كبيرا للوقت، صافي. بابا اكورد وغادي تكمل اون غروند، صافي، importance au temps. Cet arbre donne des dattes délicieuses. يعني هاد الشجرة كتعطي ثمار لذيذة. donne باش غنبدلوها تما produit. Cet arbre produit، تنتج، صافي. produit des dattes. غادي تكمل لا فراز ديالك، صافي. l'invité donne un cadeau au nouveau-né. يعني الضيف ولا هذاك المدعو كيعطي واحد الكادو للمولود الجديد. هنا دوني شنو نديرو لها اوفر، يهدي. l'invité اوفر، وديما اوفر متعلقه بلي كادو، اوفر دي كادو. l'invité اوفر ان كادو، ياك. وغادي تزيد تكمل لا فراس ديالك. synonyme pour remplacer ce qui est souligné. غنختاروا لو سينونيم المناسب باش نعوضوا هاد الكلمات اللي مسطرين عليهم. le trajet en avion a duré presque 2 heures et demie. يعني هاد السفر لو تراجي اون افيون، هاد يعني هاد الطريق اللي قطعناه بالطائره، هاد السفر اللي بالطائره دام 2 heures et demie، ساعتين ونصف. وهاد لو تراجي اون افيون هو لو فول، داكوغ. نعوضوها بلو فول، يعني ديك الطيران دام presque 2 heures et demie. le groupe de touristes est impatient de débarquer à la place de la fontaine musicale. يعني هاد المجموعة ديال السياح يعني متشوقة فوقاش توصل لديك يعني الساحة ديال اللي فيها ديك النافورة الموسيقية. و se débarquer هي arriver، داكوغ. غنكتبو هنايا arriver. نتا غادي تكتب لا فراز ديالك لو جروب دو توريست est impatient d'arriver. ملي غتوصل ديباركي، هادي ديباركي هي غادي دير لها هادي. شتي غادي تخلي الجمله كما هي، غتكتب لا فراز ديالك كما هي. لو جروب دو توريست اي امباسيون دو، ملي توصل ديباركي تحيد ديباركي ودير داريفي، صافي. على بلاص وتكمل لا فراز ديالك. هنايا غادي دير لو ودير لو فول ا دوري بريسك 2 heures et demie، وهاد ادمي ما خصهاش تكون عندها الاو، صافي. صافي mes chers élèves, c'est la fin de cette séance. Merci pour votre attention et à la prochaine, Inch'Allah.